أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام والسنة. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والسنة. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد أولا وآخرا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أمي الله سبحانه وتعالى تندو كاولي من دون كاكشن نمان ينافع أكو كأنك كربك محمد صلى الله عليه وسلم. أنا كسود نيو أني مغيا سندا وسندا نولا فكتا بلا الكيما جدونا. الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى أي كلو تنفلا دي دام ما سانكورو أي كلو ناني سونغاتي كوكي لهرما كلو فولو ويزول قاعدة أفلنا ويزول حجة أسبنا ويا محرمي أناننا ويا رجبي. الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى تندو على الله ما كلو فولا جرانا كافلنا جرانا كسبنا جرانا أناننا أنفلني أناني دمنا دلا. أما يعني مسألة سبحانه وتعالى في آيات دمنا جرانا شغمي أكال لبان فنا جرانا عندنا أرجع بكالو لا. أيوة الله سبحانه وتعالى يا كنتو قرآن كنا أكو فلا تظلموا فيهن أنفسكم. كوانا يربكون تونيا لهرما كالولا، كوانا يربكون تونيا لهرما كالولا. سبحان الله سبحان الله. لهرما كالولا نفلاني جومنا بارو باركالا، جومنا سبحان الله أمنا بارو باركالا، أمنا باتو كالا. سبحان الله على بابا جدبلي جومنا على كوتا على كوتا كالا على باجنبو دبلي. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. أيوة أم بكبكو دمه رجب كالولا، أم بكبكو دمه رجب كالولا. سبحان الله. أرجب كالو اسري على صلى الله عليه وسلم أي أرجب كالو أيا كرنجني باتويوا، أي أرجب كالو اسري على كريا كرنجني باتويوا. أيوة منو بأرجب كالو كرنجني باتوي ka kerengreni sunye, ka kerengreni seliye, ka kerengreni ala kusmaye, ka kerengreni allahumma salli, ka kerengreni duawiye. ما دو كدومبي كيف يقول والله أحد كلام شنية سبا كو أني فلقي قل أعوذ برب الفلق شنية سبا أنا قل أعوذ برب الناس شنية سبا المعوذات كيف كلام شنية سبا أني آية الكرسي أني كما شاما. سبحان الله. إسقي على كرة ما كرة وا على كرة ما كرة وا. سبحان الله. فانكادو باتو إيكا باتو على تامني فشرت فلك دفالا باتو على تامني نشرت فلك دفالا وشرت فلك جمندي أشرت فلو ويكون أجيدي إيكي يكون يجيه كيكا باتو كي على كلين كما إيكا ناكي مغو كما إيكا ناكي توغو كما إيكا ناكي جويرو كما إيكا ناكي توغنيني كما إيكا ناكي يرا كما إيكا ناكي جيني كما إيكا ناكي وكلو كما إيكا كي ألو كلين دوران دي سبحانه وتعالى. نيا شرطو فلاي أشرطو فلانا إيكا باتو بيلا باتو منك إيكا باتو كاكي ألا كرا كتاسراي ألا كرا ياكي وا أكي ألا كرا ياكي تشوغمي إيكا كتي ألا كرا ماكي أتوين ألا كرا ماكي إباكي منا. سبحان الله. ألا كرا صلى الله عليه وسلم كيشيني ما باي أما أرجع بكالو أما كرنجرني باتو فشي أما كرنجرني باتو فشي. أيوة دوبي أرجع بكالو ليلة 27 أرجع بكالو تلم غني ولن فلاشو دوبي
فاتك أدوم كوي ليلة الإسراء والمعراج كوي على كراك السنة يلدون دي أصلا على كراك السنة يلدون على ما الدنيا دي مغشمة والله لحكمة يعلمها هو لحكمة يعلمها على كرام على الله سبحانه وتعالى ما الدنيا دي مغشمة دون دون ni muga comme ni ala kira ka sanayela don ba fo ye galontige معلش حكيت والله يقالون تيجي مغشيتا دون مغشي على بعضهم كوي على كده ما دون دنيا دي مغشيتا دون هل على كده كصحابه مغشيتا دون أواتي كرا أبانا أواتي كرا أبانا على كده ما نينا ني باتوي أما فاتيكا شو فوشي ibake muna do fana arajaba kalo juma folo obo fana kerengere ni batoy uba kerengere ni nyanage ma do subhanallah dine flani dine te haklina ide dine ye ittiba'i de ala kira ka tasra de ala kira femi ke ibake ka foni fenni jare obi ne hakile ni de ne bake ai dine to yede anga dine ye tasra de yiga tu ala kirako anga dine ti bid'a dine dinuna dinu ittiba' wa laysa ibtida'ite ala kiraka tasra de do iye batu ke chocho hanyi san keme de ke batula wallahi ni sharti flan ma dafe ka batu kon ika batu kera fu iman na fa fushi sore ka batula isa gana fu baraji fana kiye ni sharti flama dafeka batulawa baraji fana kiye طيب على كرما أراجع بكلو أما كرنجرني بتوي على كرا صلى الله عليه وسلم قرانا جينا على كرا ديكا ها على كرا ماك على كرما أراجع بكلو أما كرنجرني بتوي أما نفو شو كامي دينا دو اسيجي أمي دينا دو نتما على كرا كانوا قرانا جينا على منكا أمي دينا دو نتما كانوا ما دالده موشيتي سكا فوكوني مدينة دون هتم على كراكا سبحان الله على كرما أكرنغراني باتوي على كرا فاتلون كوفي على كراكا صحابة باو أكا صحابة باو أبو بكر رضي الله عنه على كرا فاتلون كوفي أبو بكر إننا كان مؤمنون يمغي أبو بكر رضي الله عنه هل الدوم كيلين أما أراد بكالو كرنغراني باتوي ka kerengeni seli obye ka kerengeni batoy abadan abubakar make abubakar alakara sallallahu alaihi wasallam ayala nusadeni arjinai ka abubakar to dugu kulo koka abado na salabido arjinala sabude alakara de ya nusadeni subhanallah aywa abubakar make alakara sallallahu alaihi wasallam akum mughshite mu'min ka fisani abubakar ye manto nunu chela manto nunu na konna maken nabiyuyi ko abubakar ka fisani bela jelin طيب abubakar ka fisani nini abubakar make bake muna abubakar fatlan ko fe umar bin al-khattab radiyallahu anhu عمر وما أدراك ما عمر بن الخطاب الذي فرق بين الحق والباطل عمر بن الخطاب الذي يتشيني قالون فرق بونيونا عمر بن الخطاب ابن مسعود كما زلنا أعزه منذ أسلم عمر سبحان الله كو ديبي عمر دون أسلم يلا كو أنكم كورتلا كو أي كورتا سبحان الله عمر ماكي عمر رضي الله عنه أني شيطانة تنتي مسرا كلين في نعمر يعني سرا انت الشيطانة بتاعمون منا بتاسرا ولا تتلمع عمر كلمة يابو ينادو سكننا عمر رضي الله عنه كان له خطان أسودان من البكاء ترى فلرتم يا عمر يدلا فوكو في سبحان الله كشيبلو عمر ماك السجي نني أنا اللي مانيا كابوني عمر كلمة يوا أنا اللي مانيا كابوني عمر كلمة يوا عمر رضي الله عنه أفات لهم كفر عثمان بن عفان عثمان أنا كان مؤمن يا مغي عثمان بن عفان كذلك قالك صلى الله عليه وسلم أيالا نسديني أرجني
عثمان بن عفان رضي الله عنه ملكودة تمي الياما عثمان بن عفان رضي الله عنه أي ألك رد مسم غفلة دي فرو أي كلام فرو أفاتلا أي فلانا فرو أفاتلا ألك رايا كان توما كنا يا صديم سو سبنا تمبي علي بولو كاتمبو فنادي عمر عثمان ما فرولا الله أكبر عثمان ماك عثمان فاتلان كوفي علي بن أبي طالب رضي الله عنه علينا نكس مؤمنون يا مغي علي ماك أما فاطمة فروتشي على كرا ديم سو فروتشي أماك الحسن حسين با أماك على كلا يا لا نسديني أرجنة نو بلا جيرين لا نسديني دوني أرجنة كوي كوتو دو كولو كو كاوبادو نو سالبي دو أرجنة مغو بيفانا تمبادو نونو شيماك نيني أمين على كيا فما دورون والله على كيا فما دورون أنا لمانيا أما سيروشيلا عندي من كبي نايا صر أكاكانغا كان نونو دي تاكي فولوا نونو ما فوشي توني على كراكا سننا أو ما فهمينك على كرا يفهم وفهمك نونو يا بلا جيلينك ويا بلا جيلين لديكي وتامنا بلا جيلينك نيني عندي من عندي سيبوشي بيكا فوكا كو أمبي أراجبكالو كما ينميني باتويوا والله لو كان خيرا لسبقونا إليه لو كان خيرا لسبقونا إليه لو كان خيرا لسبقونا إليه لسبقونا إليه لسبقونا إليه نا يصر هرب بالا نونو دي باكي فولوسا نا يصر كاكانغا كان نونو دي باكي فولو نونو باكي أنغا دليلي يموي نونو كوفي الصحابة فوشي ماكي أنغا دليلي يموي سا عليك صلى الله عليه وسلم أكو عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين وعضوا عليها بالنواجذ كابما نالك السنة أني عليك خلفاء الراشدين كان تغجر كاكي أنا تغجر كاكي أكنت لنا دي أنا فلبي سنمو من دغوا إسي سنمو كدغوا وأمينني فنا سبحان الله كان تغجر كاكي طب نونو بيه كاتو تارا جونغا كما من سيسا تغلين دو جون دو كو نيكو كو حديثة دينا كو حديثة كو تامبا فينينا إيه حديثة وحديثة صرو أكو كو تغدي أراجبا كالو كرنجرن دو نيباتوي مبا فينينا حديثة الله فولين دو أدو ير إيغالون دي أدو ير إيغالون دي أدو الله فولين دو أدو ير أصلا غالون دي دو ala kira ma fɛn min kɛ an ma kan k'a kɛ ala kira ma fɛn min kɛ an ma kan k'a kɛ subhanallah i tɛ baraji sɔrɔ a la fo n'a kɛra junubu ye i bɛ junubu dɔrɔn de sɔrɔ a la i ma kɛ ni baraji ye i ye junubu sɔrɔ a la i dun bɛ nimisa alikiyama don fana subhanallah an b'a Aisha radiyallahu anha a ko ala kira ko man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد كم مغو إيه فنك إسلام الدين لا إيه فنك الدين لا من الدين يرتي كلي إيه فنك دون دين لا كاشور الدين لا من الدين يرتي كلي كي كباركو سجلين دويما إكباركو سجلينما براري دوي بيجي نبودي صلاة دي على صلى الله عليه وسلم أكو كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بدعة لبن بديمي فيلي دون كوي بدعة فيلي فيلي على بيمي تجر وقتا إيمانا بدعة نك تريتي دومك ابن بدعة ورفناك يوك ابن دوم ابن بدعة ورفناك ولا بيمي ولا بين تسمع دي ألك عن كشامة يا رب العالمين ألك عن كشامة يا رب العالمين والله دومينا دونا إيه من كلامك يشسري كل ليلة الإسراء والمعراج على كراك السنة يلدوم أيوة نمنا فاتي دي كالا نمنا عنينا ما يدي أيوة كو أرجبا كو على كو أرجبا نيمو أني شعباني رمضاني كو على يوتلان كون ينتهي نينغا جونتا نينغا مانتون تاي دي كو ملكة دي بني كمان غشي كو نغا تشيكو سبحان الله الحمد لله رب العالمين هذه سفر الله فلين دو أدو يري غالوين
ado yere galui ni etula ni kodu subhanallah e ka bara be kera bidai wallahi thumma wallah domina donna wallahi ibnimsa domina donna ibnimsa domi saya meleke be jigika domi saya meleke be ne nuntu fani damne wallahi balma musam balma ce do ibnimsa o do ibnimsa domi ikano bagaw ani ika waliju ani ka imamu itugna no minko ko aga kuma ye cinye subhanallah domi obiti da kaburu kono ku ko duila ika waliju mi itugna da ko aywa ko baraka bala aka muyere ka jila ka dima niyami bi baraka sorede rufi anhu takalif ali min ma fuku rufi anni takalif domi abako duila imbalma musammal ma ce do ibni misadi domi ibni misadonna domi duguma kolobi yere ka yere lila ka konna fon bela jelin labo wallahi mbalma musum balma ce do bi nimsa mbalma musum balma ce ibi nimsa donna nimsa ti nafa domina ibi nimsa donna mbalma musum balma ce ibi nimsa domi ibi nimsa donna domi iti sigin kana jinya kono ka fo i bara jugu min ka iku ladne ka bara nyman ka ay o kono kuma tere wa ibi nimsa ni dona kabru la domi ika bara jugu bina sigi karafe ibinimsa odunde ibinimsa dona domi ala kira ka manto bita jen alkausara ko jila ni e nana melaka obi gengen ki sigi ke e bida ka bagaye ayo ki ni yorotiya ni jini te do ekonona ko ni jini haramu ya ka di ngona la ni do ibinimsa dona domi imina siratu tige kika siratu tige ka do arjina kono ni do ibinimsa de ibinimsa donna domi nimsa yereti nafa ibinimsa donna ka kashi donna inyaji baton ne be boli inyaji ka ibinimsa donna domi inyaji yere bitige allaba inyaji bi yelama ka ke joli ani do ibinimsa de wanimsa fanati nafa anga tubi anga kosegi ala kira ye min fo qur'ana ye min fo anga tamoka anga qur'ana ni hadisa anga odi mine ika imam manaka chogo ika do atna sega sonane ki alkiyama donde domi bela jeli konana ganende do hali nabi yere ba fo kon yere ba kun ala kere dimna fo wa ana laha nebaye subhanallah odon esiga enya bi dai ka waliju lawa ika waliju min bi atodi yatful abi daji tujila kadima ko baraka binina ibe tafe ko baraka binina subhanallah kaka duwa kiye kaka nikiye subhanallah nindo ibn nimsade ya rabbi ala kan kishi nimsa bilima ya rabbi ala kan kishi nimsa bilima ya rabbi ala kan duskun noro ka islama ya jiranna ala kan duskun noro ka sunna jiranna ala kira sallallahu alaihi wasallam ako subhanallah ko yahudaw ko farana kake grupu ye ko yahudaw farana kake grupu ye subhanallah ko nasara farana kake grupu ye subhanallah ko alika manto nunu fana mina farandi ala kira de ko tende wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kalika manto fana mina farande subhanallah ya rabbi ala kana faran ya rabbi ay hal na fana ala kan fara ya rabbi ala kira ka grupu yereka ala kan fara ala kira ka grupu ka anaka khulafa ar-rashidin ka grupu ka ya rabbal alamin ya rabbi ala ka cinya jiran ya rabbal alamin ala ka cinya jiran ya rabbal alamin ala kira ko yahuda farana ka ke grupu bi wolon flane kelen ko na saro farana ka ke grupu bi wolon flani flay aywa kalika manton nunu kubina fara kake grupu bi wolon flani sabade ala ko ni grupu bela jelen de be jigin jahannama kono fo grupu kelen ku doron de be kishi ala kira ka sahaba sirana o jigi tigela o yara la o kamana gana o ko ala kira ma ko grupu jumen de be kishi grupu kelen jumen de be kishi o be fe ka ta fara o grupu kan balma musom balma che nene ebe munde fo
esige an bi groupe kelen de an farani groupe kelen de la wa o bien groupe bi wolon flani flani an farani ulu de kan an farani ulu de kan ya rabbi halibi alaka dina jiranna ya rabbi alaka dina jiranna ya rabbi alaka sunna jiranna ya rabbal alamin alaka sunna jiranna ya rabbal alamin ya rabbi alaka sunna jiranna kan sabati sunna kan fatu sunna kan ya rabbal alamin ya rabbi alaka an fara aka jon kuna duka ya rabbi alaka an fara aka jon kuna duka ya rabbal alamin يا ربي ألك أنا دسكون دتقو يا ربي ألك أنا دسكون دتقو والله مؤمن دسكون دتقو لا أبدا كما تدوالا واجلي تدوالا كما كان دمان تدوالا فوشي تدوالا تشينيرة تدوالا عليكم نبي تشينيرة قالون دي أبي قالون فانا يتشينيرة سبحان الله بدا بين يلمان يكرو يا ربي ألك أنا دسكون دايلة ألك أنا دسكون دتقو يا ربي ألك أنا كنا ديا كان فراك جون كنا دوكا يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.